السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك ابني، شلون الصحة؟ اهلا وسهلا. ان شاء الله زين. ابني جاي توصل لي رسائل بالتليفون مالتي، انا خطي زين، توصل لي مال انترنت وما اعرف شنو، انا ما اعرف بهاي الامور. هاكاك وياك بنتي نغم، نغومه حبيبتي، بلا زحمة بس تعي هاي التليفون. الو الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخويا؟ معاك نغم، اني نغم. اهلا وسهلا. بلا زحمة عليك، خدمة الانترنت شلون تتفعل عندكم؟ يعني هاي جاي توصل رسائل البابا. نعم، اكو خدمة اشتراك يومي 24 ساعة. اي نعم. بلا حدود. اي نعم. 1500 دينار. اي. واشتراك اسبوعي 7000 دينار. ها okay تمام، اي نعم. ويعني هاي تشغيلتها اسبوعي وشهري مو لو شلون؟ لا، الطريقة؟ يومي. ها يومي، العفو، اي يومي. واسبوعي 7000 دينار. ها ممتاز جيد زين. اوقف بس لحظة، بابا يقول اسبوعي ويومي. اي بنتي okay ماشي ماشي. زين بلا زحمة، خدمة اذا ممكن، يعني تسهيل امر اذا ممكن، اني مثل اختك نغم، خدمة جديدة يطلعونا بشركه زين، يعني خدمة اسحف لي مثلا. خدمة شنو؟ اسحف لي، زحف زحف. بس هذا ايش خدمة الحياة؟ خدمة سهلة، اضغط رقم 1 علق لي، اضغط رقم 2 انطيني like، اضغط رقم 3 فوت لي خاص. okay شوف هاي الخدمة يعني بحالها ولا تسهيل امر فدوى لعمرك، الله يحفظك ويخليك، والله مليت والله، حتى شعري طاح، ها صرت اقرع، صرت قرعه. okay. فدوى لعمرك، تحياتي لك وربي يحفظكم ان شاء الله ويحفظ الشركة الزين. تحياتي، مع السلامة.